عمارة هذا يولي روراوه، معليش ماذا بينا يولي روراوه. عمارة هذايا باعوا له الماتش في ستادو في بليده هذيك. ما هاي ايران qualifiée coupe du monde ربحناها، لا غير نستاهلوا كورونا coupe du monde. كون ماشي عمارة هذايا ينحوه ينحوه نحو عمارة. قابلين بعمارة، انا قابلين بروراوه. طلعنا coupe du monde معاه، زاد ثاني مليح. زتشي ثاني مليح. زتشي علاش نحاوه بصح؟ حنا نفوطوا على زتشي وروراوه. نحونا عمارة. انا هدرت ولا نحونا عمارة. والله شوفي عندنا coupe d'Afrique 2023 بعمارة هذا ما حنديروا والو من الاخر. تسمى بدلوه يا روراوه يا زتشي. وندعو اصحاب الباك ربي يوفقهم ان شاء الله.